السلام عليكم أعزائي التلاميذ، رجعنا لكم مرة أخرى بعد ما شفنا لا غولاسيون جوكر ديال لو كالكيل تريغونوميتريك. غنعاودها معكم هنايا باش تميتريزيوها بيان. قلنا سوا إكس قلنا mesure d'un angle aigu زاوية حادة. قلنا الكوس au carré de x plus sinus au carré de x égale à 1. وكنتمنى تميتريزيوها مزيان وترجعوا وتحاولوا تعطلوا مع لا ديمونستراسيون ديالها باش بيان ادابتي نيسيسيرمون. اما يقول لك جبد لي واحد الكوز ديال واحد لونغ سوا سينيس سوا كوسينيس ديدوير، يعني كتكون في لي زيكزام وهي لو جوكر. دونك نرجعوا للمثلث العجيب، نرجعوا لهذا المثلث العجيب. داكوغ، قلنا هادي لونغل دغوات، هادي سي لو بوين سي، سي لو بوين بي، سي لو بوين ا. عرفتي لي بوين كنلعب بيهم نبدل كيما بغيت. أرا نجبدو مثلا الكوس والسينيس ديال لونغل، مثلا بوين سي. أون لو كوس دو لونغل سي سي اكزاكتومون الكوس، قلنا هو لو كوتي adjacent على l'hypoténuse. Donc BC على l'hypoténuse AC. نجبدو ليه السينيس دو لونغل سي. قلنا السينيس دو لونغل سي هو لو كوتي اوبوزي على l'adjacent، و لو كوتي AB على l'adjacent AC. هنا راه هادي راه سيت اون ميزير كي بوزيتيف، ممكن نقلب هاد لي بوان ما عنديش بروبليم هنايا، حيت هادو سون دي ديستونس كي سون بوزيتيف موجبة، ميمكنليش عادي. واخا نقلب هنا واخا نعمل بي هي ا بي. ابارتيغ دو سيت غولاسيون اون ديدوير. نعمل واحد اللعيبة اللي هي غنقولو كنعرفو بلي طونجونت. شكون هو لا طونجونت ديال لو بوين سي؟ الطونجونت قلنا هو لو كوتي اوبوزي على لو كوتي adjacent، هو ا بي على لونغ على لونغ بي سي. داكوغ. هنا شكون في هاد لي ميزور اللي ناقص لها في هاد لو كوسيون هذا؟ راه باين عندها لو كوتي اوبوزي، ها لو كوتي اوبوتينيز بالنسبة لونغل سي. هنا ما عنديش ليبوتينيز، ما عنديش الوتر. اش غادي ندير؟ غنحاول في هاد الكروندور ندخل الوتر، يعني غنضرب في اسي ونقسم على اسي. راه بحال ما درت والو، بحال ضربت في واحد. راكم عارفين هاد لا رولاسيون، ملي كضرب في واحد عدد على عدد واحد وضربت بالضبط على ليبوتينيز. راه شونجي ليا هاد لي دو ديستونس، شونجيهم ليا. غتعطيني هي ا بي على ا سي ملتيبليي فوا ا سي على بي سي. شونجيت غير لي ديستونس، ما درت والو. هاد لا ديستونس هادي جبتها لهنا وهادي جبتها لهنا، حيت قلنا بلي الملتيبليكاسيون راها كوميطاتيف تبادلية، ما كيتغيرليش. راه كنعرفو دائما 5 في 6 هي 6 في 5. راه ليا كنعرفو واحد لا رولاسيون بالنسبة للبرودوي ديال لي نومبر غاسيونيل، كنعرفو ا على بي سي على دي. سي كوا سا؟ سي اكزاكتومون ا على بي ملتيبليي فوا لانفيرس فوا لانفيرس اللي هو دي على سي. دابا هاد لا رولاسيون غنمشي من هنا لهنا، غادي نحط هذا الفوق ونعمل لا كوسيون، وهذاك نعملو لانفيرس هو سي على دي. هنا اللي عندي هادي اللي غندير هنا، غنمشي غير سيبروكمون. اش غادي نقول هي هاد الكوسيون عرضو هاد لو برودوي عرضو كوسيون، يعني هذا خصو يكون هو البسط، هو ا بي على ا سي، هذا هو الكسر،
وهذا خصنا نعملو انفيرس، نقلبو اللي هو بي سي على ا سي. داكوغ، كنتمنى تكون بانت ليكم. رجع ليا الكاسر. شكون هي ا بي على ا سي؟ رجع ليا لهنا، ها هي ا بي على ا سي، هي السينيس دو سي، سينيس دو سي. شكون هي بي سي على ا سي؟ شكون هي بي سي على ا سي؟ ها هي بي سي على ا سي هو الكوس دو سي، كوس دو سي. D'accord. Tu la relation? Donc, soit alpha ولا x ولا y. رجعوا شوفوا لا ديمونستراسيون مزيان. شوفوا هاد المرحلة، هاد ليطاب هادي. هنا ضربت سولمون في ليبوتينيس، قسمت على لو ميم ديستونس. هنا قلبت سولمون لوغد حيت عندنا لو برودوي ايكوميتاتيف. من هنا لهنا طبقت هاد لا غولاسيون، اللي شفناها في الثانية إعدادي. سي سا، هاد لو برودوي رديتو على شكل كوسيون، وهاد لا ديستونس عطاتني هي لو سين، هادي سي لو كوس. سوا ألفا ميزير دان أونغل، ميزير دان أونغل، ميزير دان أونغل باغ إكزومبل إيغو. حيت بالنسبة للطونجونت معنديش مشكل، يعني كيف كيديباسي واحد، ماشي بحال السينوس والكوسينوس دايما أونتر زيرو إي أن. دونك طونجونت دونك ألفا، وكاين اللي كيسميه تي جي ألفا. وي تران غون فيتيس، اللي هي غادي تعطيني هي سينيس سور لو كوسينيس. شتو هادي فورميل، تري بون فورميل، تري بون فورميل. غنعطيكم اكزومبل. ديجا في لي كيستيون بريسيدون كنا عطينا سينيس الفا هو ان تيير، صبنا بلي كوسينيس الفا صبناه هو دو غاسين دو سور تروا. طونجونت الفا، طونجونت الفا هي سينيس الفا سور كوسينيس الفا. اسكو سافا؟ السينيس هو ان تيير سور دو تيير سور تروا. وهادي راه هاد الأعداد يمكننا نحسبوهم، ها هي لا فورميل اللي هي غادي تساوي ان تيير ملتيبليي فوا 3 sur 2 racine de 2. Je simplifie, je trouve 1 sur 2 racine de 2. وهذا هو لا طونجونت ألفا. مازال راه نشوفو دوطخ فورميل et on dépasse et autre chose باش نساليو هاد لو كور. وكنتمنى يكونوا كاع لي زيتاب واضحين. انا كنحاول نبني الكور معكم. رجعوا ليدونتيتي جوكر اللي شفناها. قلنا كوسينيس او كاري الفا بليس سينيس او كاري الفا كتساوي واحد. وهادي عليها بزاف ديال الحوايج، ركزوا مع هذا يا ايمان. قسم لي هاد الكاليتي كامله على كوس الفا. الور كوس او كاري الفا بليس سينيس او كاري الفا شنو قلنا هنا؟ نقسمو هادي كامله على كوس او كاري الفا. هادي كوس او كاري الفا، هنا نقسموها على كوس او كاري الفا، وهنا نقسموها على كوس او كاري الفا. شتو اش عطاتني هادي غتسامبليفيا. شحال غتبقى؟ واحد بليس هنا كاري كاري غتجيني هي سينيس الفا على كوس الفا لو تو او كاري. طبقت على العلاقات ديال الايوا سور ان سور كوس او كاري الفا. الناس اللي ضابطين الايوا راه هادشي عجيهم ساهل. راه كنعرفو ا سور بي على بويسونس ان هي ا على بويسونس ان سور بي على بويسونس ان. راه مكاينش مشكل، من هنا يمكن نمشي لهنا.
شكون هي هادي؟ هادي هي لا طونجونت. شكون هاد لا ميزير؟ هي لا طونجونت. دونك 1 بليس طونجونت ألفا أو كاري، هادي هي لا طونجونت كتساوي 1 سير كوس أو كاري ألفا. وهادي فورميلا أخرى ممكن تجيكم نقولكم برهنوها، هذا هو البرهان ديالها. يعني انطلقنا من هاد ليدونتيتي جوكر، قسمنا هنا لو تو على كوس أو كاري ألفا. هنا كوس أو كاري افيك لو كوس أو كاري إيكال 1. هنا رفعنا الكل أو كاري دابخي لا فورميل دي بويسانس et reste la même. Et 1 plus tangente au carré alpha, alpha égale 1 sur cos au carré alpha. وشتو ليا ثلاثة العلاقات اللي هما دابا شكون هما؟ كوس أو كاري ألفا بليس سينيس أو كاري ألفا إيكال 1. هذا الريزيمي. طونجونت ألفا إيكال كوس إيكال سينيس، ce n'est pas le cos. Sinus l'angle alpha sur cos alpha. Encore 1 plus tangente au carré alpha égale à 1 sur cos au carré de l'angle alpha. Alpha راه غير تسمية، غير تسمية. Et cos alpha toujours compris entre 0 et 1. Et sinus de l'angle alpha compris entre 0 et 1. هادو العلاقات المهمة في هاد لو كور هذا، وكنتمنى تضبطوهم مزيان باش ميبقاش عندكم فيهم مشكل. Et on passe à les mesures. هنا نخلوها في الفيديو الآخر.